ولاية ريسيف، السادة والسيدات رؤساء المصالح الخارجية بالإقليم، السيدات والسادة أعضاء الوفود المشاركة بمهرجان الذكور، الحضور الكريم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم بالحسيمة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم بالنكور، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا المهرجان في دورته الخامسة. الثقافي والفني في إطار مواكبة المجهودات التي تبذل على شتى الأصعدة من أجل الرفع من مؤهلات شباب المنطقة، من أجل اكتشاف، من أجل احتكاك مع طاقات ومواهب تأتينا من مناطق مختلفة من المغرب الحبيب ومن بلدان مختلفة من المتوسط، وأيضا كل دورة من دولة أخرى غير متوسطية تكون ضيف شرف المهرجان. نشكر كل المدعمين، كل الذين وثقوا أولا ثم تفهموا ثانيا ثم ساعدوا ثم ساهموا ثم تتبعوا معنا هذا المسار، ونحن الآن في الدورة الخامسة بفضلهم هم، بفضل مجهوداتهم، بفضل دعمهم. الأمر يتعلق بكل المؤسسات التي طرقنا أبوابها هنا بالإقليم، هنا بالمدينة الحبيبة وبالوطن. لا داعي لذكر الأسماء، ف ديال قرام يعني تتحدث بلغة الصورة، ولعلها ستكون أبلغ لنشكرهم بطريقتنا الخاصة في هذه الدورة. قبل أن نبدأ فقرات حفل الافتتاح، رزقنا بخبر وفاة أحد أعمدة البحث الأكاديمي هنا بالحسيمة وبالريف منذ يومين، ونحن في آخر ترتيبات لهذا المهرجان. إنه الأستاذ الدكتور حسين إدريسي، ونحن إذ نعبر من كجمعية تفسوين عن أسفنا وحزننا وعن تأثرنا البالغ بوفاته، فإننا يعني نحس مع عائلته الصغيرة والكبيرة بألم فقدان هذا الرمز وهذا الأستاذ. إذن جمعية تفسوين ارتأت أن تقدم كلمة ماشي تعزية، كلمة نحاول أن لا تكون رسمية، لذلك فالتمس من الأستاذ محمد بن يوسف أن يتقدم لتلاوة كلمة الجمعية التأبينية في حق الراحل. ولكن عباس تأثر مرة سلوفات واجزة ونفين بجراحة بريعان الشربيز. ونحن نعد الترتيبات النهائية والأخيرة لتنفيذ فقرات المهرجان. تلقينا ببالغ الحزن والأسى نبأ وفاة الدكتور الحسين إدريسي، إنا لله وإنا إليه راجعون. فالموت حق علينا وكلنا إلى التراب راجعون، غير أنها عندما تأخذ الأعزاء يبقى صعب تقبلها. ولكل شخص في هذه الحياة الدنيا أشخاص يعزونه، وللحسين إدريسي أشخاص كثر يعزونه، إذ بالإضافة إلى أفراد عائلته ثم أصدقائه هناك عائلة كبيرة تعزه كونها المرحوم من خلال عمله الفكري والثقافي. فكتاباته التي تتناول مواضيع مختلفة، تاريخ، أدب، ثقافة، قضايا الشأن العام، من خلال الجرائد والمواقع الإلكترونية والإصدارات، وكذا مشاركاته الكثيرة والمتنوعة والمتميزة في الندوات العلمية والأيام الدراسية وغيرها، متدخلا بمواضيع الثقافة والشأن الأمازيغي ومواضيع مختلفة. كل هذا نسج للمرحوم علاقات منقطعة المرحوم. ونحن في إدارة المهرجان إذ نعتبر جمعية تفسوين المنظمة تدخل في إطار هذه العائلة الكبيرة للمرحوم، صارعنا بعد هذا الخبر السيء إلى عقد اجتماع استثنائي طارئ من أجل اتخاذ قرار تسمية هذه الدورة باسم المرحوم دورة الحسين الإدريسي. كما وهذا جاء لأن المرحوم صارع أيضا ذات يوم في حياته من أجل تلبية دعوتنا لتأطير ندوة حول الأدب الأمازيغي ضمن فعاليات
ملتقى الأدب الأمازيغي بالتنسيق مع جمعية تيفاوين بهولندا. ونحن إذ نتخذ هذا القرار كالتفاتة بسيطة اعترافا بما قدمه المرحوم للشأن الثقافي بشكل عام، نتقدم بتعازينا الحارة لأسرة الفقيد ونطلب لجميع أفرادها الصبر والسلوان، وبتعازينا لأسرة الفكر والثقافة بفقدانها شخصية اجتهدت ليل نهار في التحصيل العلمي للوصول إلى الإنتاج الفكري وتحسين الثقافة، سائلين الله العلي القدير أن يدخل الفقيد فسيح جناته، وإنا لله وإنا إليه راجعون. التنمية الفكري وحضرتك قلنا كلمتان: نص، حكي، لعب، فرجة، مسرح، فن، وجود، تقاسم. هكذا نتمثل بداياتنا في اكتشاف الذات والآخر. من الكلمة إلى فن الحوار نجدنا ننفعل ونتفاعل، نداعب لغتنا حرفا وجملة، وننحت أجسادنا حركة، ونعزف الألوان لونا ونوتة في مساحات كتب لنا أن نصلح ونفرح ونمرح فيها، هنا بالحسيمة، هنا بالنيكور. سنة بعد أخرى يستقبلنا النيكور بثقل تاريخه وسحر جغرافيته وتنوع الثقافات التي استقبلها في الماضي ويستقبلها الآن وهنا، دون أن تكون ثمة حدود تفصل الفن عن الإبداع، والإبداع عن الخيال، والخيال عن الوجود، فيصبح المتوسط البوتقة حيث تنصهر ثقافات وحضارات الضفتين بشكل يجعلنا نفتخر بما تشكل فينا من قابلية للتعايش والتثقف، فيصبح المشترك رصيدا نسعى لتقويته عبر مد جسور التواصل. وما مهرجان النيكور مهرجانكم إلا أحد أوجه هذا التلاقح الثقافي المنشود، حيث سنلتقي عليه أيام الدورة الخامسة لمهرجاننا لنتقاسم الأفكار ونعزز قيم الحوار، لنحتفل بالاختلاف ونصنع الفرجات بفضاءات المدينة والإقليم. فمع تنوع العروض واللوحات تتنوع الأساليب واللغات والخيارات الجمالية، بين عروض القاعة والشارع والساحة عروض كوريغرافية وأخرى درامية، أعمال تجريبية وأخرى ساخرة، وبين محاولة وأخرى نناقش ونحلل ونتدارس الاتجاهات والرهانات والتجارب. نشكر إذن كل من ساهم وشارك ودعم ليستمر المهرجان ملتقانا الأول والدائم، ولتتميز هذه الدورة عن سابقتها مضمونا وأسلوبا، معبرين عن امتناننا لكل الفنانين والشخصيات العامة التي وثقت بالجمعية والمهرجان والمنظمين، على رأسهم الفنان التحفة حسن الفذ الذي أبان أنه فعلا فذ ونادر الحدوث عبر مساهمته المتميزة منذ السنة الماضية الفارطة إلى الآن، ليستحق بذلك لقب صديق المهرجان. في الأخير تأمل جمعية تيفسوين وإدارة المهرجان أن تحظى العروض والأنشطة المبرمجة خلال هذه الدورة بإعجاب ورضا المشاركين والضيوف والجمهور الحسيمي الرائع، وكل دورة والنيكور بألف خير، وشكرا.